أسرع هيبقى قاعد جوه القاعه. Herzlich willkommen zu unserer ersten Neigungsfeier. Wir freuen uns sehr, dass ihr da seid und dass wir mit euch die nächsten Stunden verbringen werden. Wir begrüßen das Psalmus-Team, unser Chor-Team, das uns Hymnen aus der koptischen Kirche präsentieren wird. أما زلت ترى في أمل حتى برغم بعد عنك مئات العالم وعشبه قد التفى برأسي ولا أمل عندي الآن سوى رحمتك. تركتك وذهبت بعيدا وحان وقت الرجوع والتغيير. فالتفت إلي يا إلهي ساعدني على الوقوف مجددا. حل واغفر وحطم قيود العالم التي أجهدتني، لأنك لا تشاء موت الخاطئ مثلما يرجع ويحضر. إلهي أنا أريد التغيير. Setzt du immer noch Hoffnung auf mich, trotz meiner Distanz zu dir? Wasser und Braut der Welt stehen mir bis zum Hals und umschlangen meinen Kopf. Deine Gnade ist meine einzige Hoffnung. Ich verließ dich und ging weit weg von dir. Nun ist Zeit für die Rückkehr und Veränderung. O Herr, komm herbei, hilf mir, wieder auf die Beine zu kommen. Vergib mir und vernichte meine Bindung zu dieser Welt, die mich gar angestanden hat. Denn es ist nicht deinem Willen entsprechend, dass der Sünder in seinen Sünden stirbt. Gott, oh mein Gott, ich wünsche mir eine Veränderung. Thank you.
بيدك نحو الحرية ومعرفتك وقوة قيامتك تصحبني جميع أيام حياتي، وأنا أفرح بك وأرتل معك مع كل سقوف السمائيين يا أيها النور الحقيقي.
Auch wenn das Licht nur wie ein schwacher Docht war. Das Licht, das du in mir verschaffen hast. Ein Licht von dir. Du bist das wahre Licht. Mit Veränderungskraft bin ich von meinem alten Menschen befreit und verändert worden. Das Meer der Sklaverei fand ein Ende und ich ging mittendrin handhaltend mit dir Richtung Freiheit. Die Kenntnis über dich und die Kraft deiner Auferstehung begleiten mich mein ganzes Leben. Ich freue mich auf dich und will mit dir singen, mit allen himmlischen Mengen. Oh, das wahre Licht. Thank you.
تجددوا. هي مقتبسة من رسالة بولس الرسول إلى أهل روميا إصحاح 12 عدد 2: لا تشاكلوا هذا الضغط، بل تغيروا عن شكلكم لتجديد أذهانكم. كلمة تغيير هي سمة الحياة دلوقتي، العالم بيتغير وبيتطور لدرجة إن إحنا ممكن نقول إن الشيء الثابت هو التغيير. وعشان كده الناس تجاه هذا التغيير أنواع. أقول لكم على 3 أنواع بالنسبة لهذا التغيير. في نوع قانع. يعني إيه قانع؟ يعني يقول لك أنا مش محتاج أتغير، أنا خايف يبقى في تغيير، أو خايف أغامر إن يكون في تغيير، خايف يخش في التجربة دي. احتمال يكون عنده شعور باليأس إن هو حاول أكتر من مرة يتغير ومعرفش، وبالتالي هو مش عايز يتغير، خايف. النوع ده احنا نسميه كسلان، او نوع عنده خمول، مش عايز يساير العصر، يعني يبقى عايش في القديم. ده اول نوع. في نوع تاني هنطلق عليه نوع مغامر. مغامر بيحب المغامرات، يعشق التغيير، يحب يغير كل شوية، تلاقيه في حالة تانية، في جو تاني، في منظر تاني، وبيحس إن التغيير ده حاجة صحية، وبيحاول. عشان كده قلنا عليه مغامر، ممكن ينجح، ساعات ينجح وساعات لا. في نوع تالت، وده بيخلي الإنسان متوتر في شخصيته، وتلاقيه مش ثابت على حال، يقولوا فلان ده رجلي في النار ورجلي في الجنة زي ما بيقولوا بالمثل، شوية يتغير وشوية يرجع تاني. نسميه إنسان مش ثابت. أمال إيه اللي قديس بولس الرسول عايزه مننا؟ عايز الإنسان يتغير من جهة الشكل، خارجي وداخلي، تغيير جوهري. عشان كده يقول لنا تغيروا عن شكلكم، الشكل الخارجي بتاعنا ده، بتجديد أذهانكم. يعني التغيير الخارجي لازم يتوجه من الداخل، لازم يكون في توجيه داخلي هو اللي بيساعدني ان انا اتغير، بس مش شكل خارجي. النهارده حاطط في وشه حاجه، او مغير شكله، او عامل منظر جديد، ده خارجي ما ينفعش، المهم الداخلي. وعشان كده كلمه التغيير تلاقوها بنستخدم كلمه كتيره عندنا في الكنيسه اسمها ميتانيا. وميتانيا معناها تغيير النية أو تغيير الضمير، وده عمل داخلي، وده اللي الكنيسة عايزاه، الإنسان يتغير من الداخل. عشان كده بنسأل القديس بولس الرسول نقول له إزاي نتغير؟ إزاي نتغير؟ أقول لك على 4 طرق وبسرعة جدا. أول طريقة يقول لنا القديس بولس تجديد أذهان. 2 العضوية في جسد المسيح.
ثلاثة، استثمار المواهب في الخدمة. أربعة، شهادة في المجتمع اللي أنت عايش فيه. هقولهم تاني عشان الإنسان يتغير، زي ما القديس بولس الرسول بيقول، أربع حاجات: تجديد الذهن، عضوية في جسد المسيح، استثمار المواهب اللي فيك، ثلاثة أربعة، تشهد شهادة أمينة في المجتمع اللي أنت عايش فيه. فقلنا التغيير الذهن زي ما عرفنا كده داخلي، تغيير داخلي. تعالوا نشوف أول حاجة تجديد الذهن بيتم إزاي. إزاي أجدد ذهني ده؟ أفكر إزاي؟ الكنيسة تعلمنا التوبة، تجديد تغيير الذهن بالتوبة. وزي ما قلنا باليونانية ميتانيا، ميتا باليوناني معناها تغيير، ميتا، ونية جاية من كلمة نوس، ونوس بمعنى عقل أو ذهن. فالإنسان يغير عقله ويغير ذهنه، معناها أن الإنسان التايب ذهنه انفصل عن ما هو يعود باتصاله بربنا. ليه؟ الإنسان اللي عايش في الخطية، الخطية بتعمل حاجات صعبة جداً. أين كان هذه الخطية؟ الخطية تدمر الروح، تفصلني عن الله. أول حاجة الخطية تدمر الفكر، تخلي الإنسان مشتت عايش في ضلال. الخطية تدمر النفس، في غرائز في شهوات تدمرها. الخطية تدمر الجسد، عارفين طبعا اللي يشرب سجاير كتير الأطباء يقولون الرئة بتاعته ممكن تتعب، يشرب خمرة كتير الكبد بتاعه ممكن يتعب، مخدرات وهكذا. تدمر علاقات بين الناس وبعضها. الإنسان المنحرف محدش يحب يشتغل معاه، إنسان منحرف في المجتمع ملفوظ. تلاقوا كده قدامنا شوية في ناس واقفين برا كده يا عيني بيتعاطوا مخدرات أو أي حاجة، قاعد في المجتمع بيكلم نفسه. فالخطية تبعد الإنسان عن المجتمع. عكسها بقى القداسة، قداسة تبني الروح. لما الواحد يتشبع بربنا يبقى مش محتاج حاجة تاني، معك لا أريد شيء. تبني الذهن، لما الواحد يقرأ في الكتاب المقدس سير القديسين ذهنه يتفتح، حاجات ما كنتش عارفها وعرفتها جديدة. تخلي النفس مستنيرة عن طريق الإنسان يجاهد من أجل وقوعه، عدم وقوعه في الخطية. القداسة تبني الجسد، اللي هي تبعدني عن اللي أنا قلت عليهم الآفات اللي ممكن تأثر في جسدي، وتبني علاقات ناجحة. إنسان عاش في قداسة تلاقي الناس كلها كلامه حلو، تعبيراته حلوة، ألفاظه حلوة، عايش في المجتمع أكتيف عملي، الناس تحبه وهو يحب الناس. ده النقطة الأولى. النقطة الثانية العضوية في جسد المسيح اللي هي الكنيسة. الإنسان بالإيمان والمعمودية والتوبة، إيمان معمودية توبة، نصبح كلنا أعضاء في جسد المسيح والكنيسة. المسيح هو الرأس، رأس الجسد، القديسين أعضاء هذا الجسد، المؤمنين أعضاء هذا الجسد اللي على الأرض اللي هو إحنا. عشان كده تجد الإنسان اللي مربوط بالكنيسة فرحان، في منظومة، مربوط بمنظومة مع بعض زي الشبكة العنكبوتية، كله بيربط نفسه ببعض. تبص تلاقي دخل الكنيسة مبسوط، اتناول، اعترف، عايش مع المسيح كويس.
عنده مشكلة نفسية، مشكلة اجتماعية، مشكلة يقدمها قدام ربنا. المجتمع بتاع الكنيسة ربطوا ببعض، فكلنا مربوطين ببعض من خلال التناول سر الأفخارستية. النقطة الثالثة، مواهب في الخدمة. قديس معلمنا بولس الرسول يقول لنا 12 موهبة بيوزعها ربنا على كل واحد مننا لتابع اللي صاروا أعضاء في جسد المسيح: نبوة، خدمة، تعليم، وعظ، عطاء، تدبير. ده أبونا جودفريد يا حبيبي، مش لازم تاخد منه اسم. الاسم ماين برودر. يرسيس بالكومن أبونا إنداينا كيرشي. هو أبونا طبعا جودفريد هو اللي ادانا الكنيسة، واحنا ما نترجمش ده دلوقتي، واحنا يعني باسمكم هنديله هدية بسيطة عشان هو فتح لنا البيت بتاعه ونشكره. نخير. بولس الرسول يقول لنا 12 موهبة لكل واحد عاش في توبة. قلنا أول حاجة نبوة، 2 خدمة، 3 تعليم، 4 وعظ، 5 عطاء، تدبير، أعمال رحمة، محبة أخوية، عبادة، خدمة قديسين، إضافة الغرباء، مشاركة وجدانية. هي دي المسيحية. مواهب في الخدمة. كلنا بنخدم بعض وبنخدم الآخرين. آخر حاجة الشهادة في المجتمع، وده اللي احنا محتاجينه. الشهادة في المجتمع. المسيحية لا تعزلنا عن المجتمع اللي احنا عايشين فيه. المسيحية، المسيح لما جه ما تعزلش لنفسه، ما عادش في مكانه وقفل على نفسه، كان بيقعد يتكلم مع الناس كلها. المسيحية ترسل ولادها كرسل محبة وسلام للعالم. عشان كده القديس بولس الرسول يقول لنا: عاكفين على إضافة الغرباء، باركوا الذين يضطهدونكم، لا تجازوا أحد بشر عن شر، معتنيين بأمور حسنة قدام الناس، إن كان ممكنا فحسب طاقتكم سالموا جميع الناس، لا تنتقموا لأنفسكم، لا يغلبنك الشر بالشر. هو ده التغيير الجذري اللي الإنسان عايزه والمجتمع عايزه والعالم كله عايزه. أخد كلمة واحدة بس من غاندي. عارفين غاندي الفيلسوف؟ قال كلمة حلوة خالص. قال إيه؟ لو طبقنا قصة عين بعين لصار العالم كله عميان. أقولها تاني. لو طبقنا القول اللي بيقول عين بعين وسن بسن، هيصبح العالم كله ايه؟ كله اعمى. اذا كان غاندي قال كده، ما بالك المسيح رب السلام قال ايه؟ اغلب الشر بالخير، هكذا يتناقص الشر في العالم، وهكذا تنتصر الانسان على ما هو ضد الإنسان. لإلهنا كل مجد وبركة الأبدية. يسوس und Bruder wie Abuna Gottfried. Im Namen des unserer Gemeinde, Jugend, Kinder, die Jugend, die Jugend über 60 und jung unter 50 Kinder, wir bedanken uns Abuna, und das ist ein kleines Geschenk. Das ist sehr klar. Danke. Das ist für dich und die Mitarbeiterin hier in der Kirche. Okay, danke. Ja? Und auch für deine Frau. Shukran.
Danke. Die Kirche ist in der Stadt, mitten in der Stadt. Und sie will, Abuna Dioskuros hat es gesagt, den Menschen in der Stadt helfen, dass sie glauben können. Da, sie ist ein bisschen aus der Zeit von dem Münchner Hauptbahnhof, der jetzt renoviert wird. Da kommt ein neuer Hauptbahnhof. Mir kommt die Kirche immer ein bisschen vor wie eine Bahnhofshalle. Ja? Für viele Menschen aus allen Kulturen, die in München ankommen und die hoffentlich mit ihren Geschichten auch Glauben fassen können. Immer wieder neu zum Glauben kommen. Das ist heute nicht einfach. Ich freue mich immer bei den Kopten. Sie haben zwei Kennzeichen. Sag ich mal, ein bisschen. Die Kopten, die ich kenne, zum Beispiel den Dr. Waba mit seiner Frau, mit seinen Töchtern. Er ist sehr klug. Wir haben viele kluge Kopten. Wenn ich bei natürlich einem klugen Pfarrer, Abuna, wenn er mir Jugendliche vorstellt, Kyro hieß einer, er war bei der Bahn, ist jetzt in Frankfurt, ein Logistikspezialist, ein ganz kluger. Sarah. Jetzt ist sie gerade nicht da, glaube ich. Sarah. Sie hat Kommunikationswissenschaften studiert. Ich glaube, der Bischof ist Kieferzahn. Ein Arzt. Oder? Ein Kardiologe. Kardiologe. Also man merkt schon, die Kopten sind immer. Viele Kopten hier sind sehr klug, sehr engagiert und gleichzeitig sind sie fromm. Das habe ich kennengelernt bei Magdi. Das habe ich kennengelernt natürlich immer wieder bei Abuna Dioskuros, dass ich mit ihm leichter glauben kann als ohne ihn. Das ist für uns ein großer Segen. Und wir merken, die Menschen brauchen in München nicht nur solche Gebäude, wie die Matthäuskirche, sondern sie brauchen sie. Sie brauchen mich und sie brauchen uns. Deswegen ist es für uns immer eine Riesenfreude. Die Menschen spüren, ob wir nur vorgestern leben oder heute. Und wir freuen uns, dass wir vorgestern eine wunderbare Geschichte haben, weil sie wurzelt immer in Gott, in der Inkarnation. Entsarche Egonitopologos, Antonius, und der große Athanasius hat darüber ein großes Buch geschrieben, auch wieder ein Kopte, ein Ägypter. Immer wieder eine große Klugheit und ein großes Herz, das an die Wurzeln Gottes sich erinnert. Und jetzt machen sie einen Kongress hier für die Jugendlichen. Wir wünschen nicht nur Vergangenheit und Gegenwart, sondern natürlich Zukunft. Den Menschen mit Gott in seinem Namen. Und ich freue mich sehr, dass Sie die Verantwortung wahrnehmen, wir Jungen, ich bin jetzt auch schon über 60, seit Freitag ist auch noch was passiert, ich bin im Club der Schwiegereltern angekommen. Mein Sohn hat geheiratet, er hat jetzt eine Frau. Und wissen Sie woher? Für uns ganz, ganz neu. Sie ist katholisch. Und sie kommt aus Mexiko. Und es ist gut so. Es ist ganz gut. Wir brauchen Glauben, der uns Menschen verbindet. In der alten Welt, in den Wurzeln, in Israel und Ägypten. Und in der neuen Welt an. Alles Gute, Gottes Segen, con corazón, mit Herz, sagen die Mexikaner. Und auf Koptisch kann ich es noch gar nicht sagen. Herz. Mental Kalb. Also Mental Kalb oder so.
Männer kalt. Ja. Alles Gute, Gottes Segen. Wir danken Abuna des Chorus für seine schönen Worte über erneuert euch, verändert euch. Ich hoffe, wir haben alle was dabei gelernt und Abuna hat uns motiviert, jederzeit uns zu öffnen und uns zu verändern zum Guten. Wir danken auch Herrn Gottfried, Pfarrer Gottfried, für seine schönen Worte über die Kopten. Herzlichen Glückwunsch für die Hochzeit Ihres Sohnes. Wir wünschen Ihnen und ihm auch alles Gute. Herzlichen Dank auch für die Kirche. Und genau, jetzt gehen wir an Kamil in Lyon Betana, an Vigini. هتناقش مع عينا برضو في موضوع تغيره وتجدده من منظور تاني اللي هو يتعلق بالبوستر او الصوره اللي احنا هتلاقوها على الكراميس اللي بنوزعها عليكم. Wir begrüßen unseren Bruder Vigini. Wird uns auch eine kleine Diskussion oder wird mit uns über das Thema Verändert euch, erneuert euch diskutieren aus einer anderen Perspektive, die was damit zu tun hat, was auf den kleinen Heften zu sehen ist. Vielen Dank. احنا في فيديو صغير مدته 3 دقائق بنتفرج عليه مع بعض. هو الفيديو بيدور حوالين فكره ليها علاقه بالتغيير. بعد الفيديو هنتكلم مع بعض لمده 10 دقائق كده، وبعد كده هرجع تاني للبيت واسال سؤال، واللي هيجاوبه هستاذن دكتور مينا هيديكم هديه. هيدي هديه اللي هيركز قوي في الفيديو ويجاوب السؤال في الاخر. اوكي؟ فممكن نبدا الفيديو مع بعض. التغيير استخدمت مرتين او استخدمت في الكتاب المقدس موقفين، منهم الموقف ده وموقف تاني. اصل الكلمه في الانجليش ممكن تدينا معنى شويه. ترانسفورميشن. ترانسفورميشن معناها تغيير من شكل لشكل، من حاله لحاله. واقرب فكره ليها ممكن تطبع في دماغنا وتخلينا دايما نفكر التغيير اللي ربنا عايزه ايه؟ هو التغيير من الدودل للفراشه. فرق شاسع ما بين دوده عايشه في الارض وفراشه بتحلق في السماء، فرق كبير قوي بينهم. لكن الاثنين نفس الكائن، فبولس الرسول هو بيحط التعبير ده ويستخدم نفس اللفظ بتاع تغيير من شكل لشكل. استخدم اللفظ ده في مره ثانيه اللي هو ساعه ربنا لما السيد المسيح في التجلي قال ايه؟ فتغير هيئته. هو تغير من هيئه لهيئه، من شكل لشكل. ودي ثاني مره يستخدم فيها اللفظ ده تغيره عن شكله. طيب لو احنا حبينا نركز سنه في فكره الدوده والفراشه ممكن نطلع بشويه افكار روحيه ممكن تنفعنا. أول فكرة ممكن تجي بالنا إن دي معجزة حقيقية. ممكن السلايد اللي أعلى. أولاً دي ده اللوجو، مش بس الناس اللي فاهمة الدودة
بتبقى جوه مش عارف بيسموها الشرنقه، والشرنقه بتبقى فراشه دوره. الدوره دي هو ربنا او القدس الرسول قصد بيها ان تغيروا عن شكلكم بتجديد ايه مزاجكم. طيب ايه بقى ممكن نعدي كده بقى على موقف سريع عن الفكره دي. اول فكره فيهم ان دي معجزه حقيقيه، معجزه حقيقيه فعلا. طب ما في دود كتير قوي، انا اسف يعني في انواع كتير، لكن الدوده دي بالذات عندها ربنا خلق فيها قدره انه يحصل فيها كده. دي معجزه. لو احنا افتكرنا ان احنا هنتغير او انا هتغير بنفسي، ده شيء شبه مستحيل، ده معجزه. فبولس الرسول يقول ايه في رساله روميا؟ فان كان بالنعمه فليس بعد بالاعمال، والا فليس بالنعمه بعد نعمه. يعني احنا عندنا النعمه، ربنا ادانا النعمه في المعموديه وخدناها بعد كده في حياتنا بعد المعموديه والخيرون وقلنا جوه الكنيسه، هو ربنا ادانا النعمه، ادانا بالصليب، ان احنا بقى عندنا القدره ان احنا نحصل التغير ده في حياتنا. فبولس الرسول هنا بيقول ان دي عطيه، نعمه هي معجزه، مش اي دوله تصلح انها تبقى فراشه، لكن دي نعمه معجزه ربنا ادانا. يبقى دي اول فكره تيجي في بالنا. الدوده بتعمل حاجه غريبه قوي. الدوده بتعمل ايه؟ حد جاب قبل كده الدوده وتحول لفراشه، شاف البروسيس دي بتحصل ازاي؟ بيحصل ايه؟ الدوده بتعمل ايه؟ قبل ما توصل لمرحله انها تدخل جوه الشغلانه بتعمل حاجه غريبه قوي. كنت بستغرب وانا صغير، كنت في المدرسه بيوزعوا قدام المدرسه دود كده صغير، فنجيب ونقعد ناكل ندي الدود ده اكل كتير قوي. الدوده تقعد تاكل كتير تاكل. تستغرب هو الاكل ده بيروح فين؟ ده الاكل ده بيتخزن لحاجه جوه. طب الاكل ده للدوده بيخليها يساعدها انها تبقى فراشه. الاكل ده ممكن يكون بيمثل بالنسبه لنا ايه؟ صعبين. كلام ربنا. كل ما انا بقف قدام كلام ربنا، كل ما انا بقف اصلي كتير قدام ربنا، بيحصل نوع بخزن. دي اول عمليه محتاجها، ان انا اخزن الضوء اول حاجه قدام، دي معجزه. تاني حاجه انا بخزن عشان اتحول ايه؟ للفراشه دي. بخزن ازاي؟ ان انا في قدام ربنا. في حاجه جميله قوي في رساله كولوسوس، بولس الرسول بيقول لنا، بيقول ايه؟ ونحن جميعا ناظرين مجد الرب بوجه مكشوف كما في مرآة، نتغير الى تلك الصوره اللي هي من مجد الى مجد كما من الرب. ايه اللي بيحصل؟ انا كل يوم اقف قدام ربنا، احط نفسي قدام ربنا، وكان ربنا بيرسم خط فيا، خط جميل. في الاخر الاقي صورتي اللي انا ببص فيها في المرايه وبتبقى شكلي مش حلو، تحولت لصوره مين؟ المسيح. بقيت بعمل عمل المسيح، بنفذ زي المسيح. لو المسيح جه النهارده وشوف بيتحرك، بتحرك زي المسيح. ده ما بيجيش من يوم وليله، ده بيجي ازاي؟ ان انا كل يوم اقعد اكل زي الدوده من الاكل المتاح ليا. ايه الاكل المتاح ليا؟ ان انا كل يوم اقف اصلي كتير، اقف قدام ربنا كتير، اجي اخد اكل وجسد ربنا ودمه. كل ما انا بحط نفسي قدام ربنا كتير ببقى عامل زي الدوده. يبقى اول فكره خدناها ان دي معجزه ودي نعمه من عند ربنا، احنا مش في ايدينا بنبقى عاملينها. تاني فكره خدناها ان احنا ناظرين وجه الرب في وجه مكشوف كما في مرآة، بنتغير كل يوم الى تلك الصوره عينينا من مجد الى مجد. تالت فكرة، بيحصل حاجة غريبة قوي لما الدودة بعد ما تدخل كتير بتحصل ايه؟ بتدخل جوه الشرنقة. لما بتدخل جوه الشرنقة كأنها بيحصل ايه؟ بتموت. بتموت. طب ده بيمثل ايه في الحياة؟ يعني ممكن يكون بيمثل ايه في الحياة الروحية؟ الانفصال عن العالم. ايه؟ الانفصال عن العالم. موت عن العالم، انفصال عن العالم، ممكن بيمثل ايه؟ الدوده بتعمل حاجه غريبه جدا. القديس بولس سوري في سيدنا المسيح بيقول لنا حاجه في رساله في اصحاح يوحنا، بيقول ايه؟ الحق اقول لكم، ان لم تقع حقه الحنطه في الارض وتموت فهي تبقى وحدها، ولكن ان ماتت تاتي بثمر كثير. الدوده بيحصل فيها موت، بيحصل كانها بالظبط ماتت، وده المطلوب مننا ان احنا نموت عن العالم. طب نموت عن العالم ازاي؟ ان احنا كل يوم نبطل نفكر ان احنا عايزين نبطل الخطيه، يبقى مش عقلنا مش متعلق بالارض، عقلنا متعلق بالسماء. يبقى دي برضه فكره. تاني فكره، اول فكره خدناها هي مش فكرنا ان بنسى، اول فكره خدناها هي معجزه، دي نعمه الهيه من عند ربنا. تاني فكره خدناها ان احنا بنخزن كتير حاجات روحيه كتير، هتلاقي التغيير بيحصل كل يوم، بيحصل حته صغيره تغيير، كان واحد بيرسم خط تفكر في الاخر فنان عظيم اللي هو ربنا صنع مني حاجه جميله جدا، ان انا بقيت على شكل معين انسان. دي تاني فكره. تالت فكره ان ايه؟ زي المسيح قال ان انا اموت عن العالم، ان انا زي حبه الحنطه تموت
تدفن في الارض يحصل قيامه يحصل حاجه جميله انها تبقى يسموها ايه قمح جميل او بيطلع حاجه جميله هو ده اللي ربنا عايزه مننا دي تاني فكره اقول هنا فكره حاجه بسيطه برضه في القصه دي ليه بنقول موت ليه الناس ممكن ما تستصدقش كلمه موت كان في مره واحد قاعد بيتفرج على شماعه فيها فراشه وعيني شايف الفراشه عماله تزق في جناحات في جناحات بجناحاتها عشان تكسر الشماعه دي ففكر وقال فعل بقى ايه انا لازم اكون رحيم انا ساعتها فعمل ايه فجاب مشرط او جاب حاجه سكينه حتى وقطع الشماعه دي علشان الفراشه تبقى سهل عليها وتنطلق وتطلع وتطير اكتشف حاجه غريبه قوي ايه اللي حصل انها ماتت طب ازاي ده انا بساعدها لا هو احنا مش فاهمين ان في موتها حياه يعني ايه في موتها حياه ان هي طول ما هي في وقت الضيق او الالم وعماله تزق من حالها ايه اللي بيحصل في حالها انها بيكبر فيوم ما تقدر تكسر الشماعه اللي هي فيها دي تنطلق وتبقى حاجه جميله جدا كان نسبه الارض وفي الاخر بقى تلاقي الصوره الجميله اللي في الاخر دي الفراشه اللي حق اللي بيحصل في الاخر ده أول حاجة خدناها معجزة، تاني حاجة إن أنت محتاج نوع محتاجين نقف قدام ربنا كتير أو أنا محتاج أقف قدام ربنا كتير، تالت حاجة إن هي فيها موت، فيها تعب، الحياة الروحية ما هي سهلة، فيها تعب، بس في الآخر في الآخر النتيجة إيه؟ فرح عظيم، فراشة بتطير من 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 وردة لوردة، بتوزع السعادة والفرح على الناس، هو ده اللي ممكن يحصل بالتغيير الحقيقي اللي القديس الرسول قال تغيروا على شكلكم بتجديد أذهانكم. ايه اللي بيحصل بقى؟ في مزمور 86 بيقول ايه؟ والصدقون يفرحون يبتهجون امام الله يغنوا لله ويرنموا لاسمه ويسكبون فرحا طريقا انا مش عارف دايما الكلام اتغير طريقا للراكب في الكفار يعني هم من سعادتهم بيعملوا ايه؟ الناس اللي ماشيه في الصحراء في الكفار اللي هي صحراء بيعملوا لهم طريق وينشروا السعاده هو ده ربنا عايزه مننا ان انت لما تبقى لما يحصل التغيير ده نختبر الردة الله الصالحة اللي كان بيقول عليها بولس الرسول ان انا بتغير ولما بتغير اللي بيحصل طول ما انا بتغير ببقى فرحان مش بس ببقى انا فرحان ده انا بشارك السعادة كمان مع الاخرين بعيش مع فرحان مع الاخرين يمكن دي اربع افكار رئيسية جم في طريقة في بالي واحنا بنتكلم على فكرة التغيير دي فكرة من تحول من دودة لفراشة نيجي بقى للسؤال اللي دكتور مينا هي الدكتورية بتاعته ايه علاقة ده بالفيلم اللي احنا اتفرجنا عليه في الاول؟ في علاقة. هنا الصور متلخبطة، دي لقطات من الفيلم متلخبطين. أنا عايز واحد يقول لي أول لقطة فيهم رقم كام وتمثل إيه؟ أدي سعيد عشان نرجع نرتبها. أول واحدة في الصور، معلش ممكن الصور تكون بعيدة شوية مش واضحة بس ممكن تساعدني برضه. يا خمسة يا ثلاثة. نعم؟ يا خمسة يا ثلاثة. يا خمسة يا ثلاثة. اثنين انا ثلاثة طب شاور لي بس مش سامع ثلاثة ثلاثة تمام اثنين اثنين او واحد اثنين طيب انا مش عارف ثانية واحدة كده اوكي اول واحدة هو مين قال اثنين برافو ليه بقى؟ من اول حاجة هو ادراك الحاله الورده دي قصه باختصار في الفيديو ورده كانت عايشه شافت اللي حواليها بيموت وناس شافت الناحيه الثانيه ميه فسالت نفسها وانا ليه اعيش محروم وفي في بير ميه الناحيه الثانيه فبتقول الناس قوموا تعالوا روح الناحيه الثانيه محدش شجعها والورده كله مات فاول حاله هي ادركت ان هي عايشه في وضع صعب وحواليها موت بس ادركت ان في الناحيه الثانيه ايه حياه ودي ان انا بدرك ان انا حالتي مش كويسه وفي الناحيه الثانيه ربنا عنده خير كتير عنده ينبوع ميه عذب حلو انا بحفر ابار مشققه ما بتطلعش ميه والناحيه الثانيه في ميه حلو لا هو في الناحيه الثانيه ففعلا اول مره اول حاجه اثنين ثاني حاجه ايه؟ كم؟ واحد ثلاثة؟ واحد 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 حد ليه رأي تاني؟ خمسة ثاني واحدة خمسة صح ليه؟ في ألم اوعى تفتكر التغيير سهل في ألم بص وهي يعني الوردة كأنها بتصرخ والأرض سخنة بس الألم دوت طول ما أنا حاطط عيني على الحلاوة اللي الناحية التانية على الآبار اللي مجانا بيها عزبة الناحية التانية على حلاوة العشرة مع ربنا أعرف آخد الخطوة رقم خمسة ده بقى رقم
واحد اللي هي بقى ايه؟ انت بتوصل لمرحله انك خلاص مش قادر بتنهار، بس في اللحظه دي ربنا عمره ما يسيبك. تلاقي الدنيا ظلمت والشمس اختفت، وايه اللي حصل؟ فجاه لقيت نفسيها الناحيه الثانيه، في الناحيه اللي فيها ميه، اللي فيها الزرع، اللي فيها استمتاع بحلاوه ربنا. وهو ده بالظبط اللي بيحصل في حياتنا كلها. يمكن واحد واربعه شغالين من بعض في اوكي، يعني كده ثلاثه واحد ممكن اربعه بغض النظر. بعد كده رقم كام؟ اربعه. اربعه اوكي خلاص، يعني واحد اربعه ثلاثه ولا سته؟ ثلاثه ولا سته؟ طب لا يقول لي ثلاثه ليه وسته ليه؟ سته؟ طب نقول ثلاثه، نقول ثلاثه ليه؟ هو ستة الأول أنا هفرح هشبع، وبعدين رقم ثلاثة تيجي إيه؟ اللي بيحصل إيه؟ إن أنا بشارك الناس الفرح، فبدل ما كانت الجنينة ما فيهاش ورد بقت الجنينة كلها فيها ورد، بدل ما بقيت أنا أقعد في الكنيسة بس فرحان بربنا، لا أنا شاركت المشاعر والفرح مع ربنا، قلت الناس تعالوا وزوروا مصر وراك بطريقة جميلة جدا. طبعا دكتور مينا المفروض بقى يوزع الهدايا على الناس اللي جوه كلها. مش عارف إيه حاجة دلوقتي. أنا متشكر جدا ليكم ومعلش طولنا عليكم، أنا أعتقد إن ده حاجة أجت. ميرسي أوي فيرجينيا على الكلمة الحلوة دي، وعلى كل التشابهات وفقرات الحياة المختلفة والكائنات الحياة المختلفة اللي كل تربيتها مع بعض. ميرسي أوي. Wir danken unserer Bruder Regine sehr für seine schönen Worte und für die vielen Analogien, die er unter dem Motto verändert euch, erneuert euch zusammengetragen hat, basierend auch auf die natürlichen Prozesse, die wir sowieso heute Abend gewesen sehen.